ومن قسم المواليد عينكم على الكياتة والكشخة هذه والأناقة، متخيلين بكم؟ بكم؟ ب35 ريال. معقول؟ والله معقول. الله الولدي. والأفرولات الكشوخية هنا بجميع الألوان والأشكال والخامة، ولا غلطة يا جماعة، ب17 ريال. وبطانيات المواليد أشكال وألوان تجنن، من 14 ريال ل37 ريال. وبجامات المواليد أولاد أو بنات تشكيلة كبيرة ب15 ريال.